بونجور. وصفتي لكم لليوم هي طريقة تحضير جاتو الجزر النباتي صيامي خالي من المواد الحيوانية. جاتو طيب وغني بالفوايد وسهل التحضير. ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة On Afternoon with Violette على اليوتيوب. ميرسي. لأعمل الجاتو بحاجة لكبيتين ونص طحين، كبيتين ونص جزر مبروش، كباية ونص سكر، كباية جوز الهند المبروش، كباية صوص التفاح. كمان بحاجة لثلاث ارباع الكباية زيت نباتي، كباية جوز مفرومة، نص كباية أناناس مفرومة ناعمة، ملعقتين كبار بذر الكتان. انا استعملت من هيدا هو بذر الكتان، شلت منهم ملعقتين كبار وطحنتهم عملولي 3 ملاقع كبار. وكمان بدي انقعهم ب6 ملاقع كبار مي، يا مي او عصير. انا رح استعمل عصير الاناناس، فيكم تستعملوا كمان عصير الليمون اذا حبيتوا. هلا بشوف قديش بيطلع لي عصير الاناناس وبزيد مي معهم. وكمان بدي ملعقه كبيره خل عادي. كمان بحاجه لربع ملعقه صغيره ملح، بدي ملعقتين صغار قرفه ناعمه، ملعقه صغيره بيكنج صودا، ملعقه ونص صغار بيكنج باودر، وملعقه كبيره فانيلا. اول شي بس بدي بلش بالجاتو لازم اتاكد اني حضرت الصينيه اللي بدي اخبز فيها الجاتو. انا عندي هون هالصينيه البيركس قياسها 9 ب 13، 9 هيك و13 سنتي هيك. هلا هيدي ورقه الزبده لاتاكد انه الجاتو مش رح يلزق. اول شي لحط الورقه لازم رشلها شويه زيت مثل كأنها تلزيق، وبرجع برش على الورقه كمان وبرش على الجوانب. في حط لها زبده ادهنها بالزبده، اما زيت عادي ورشها بطحين. هلا جد جهزته. هلا اول شي بدي انخل الطحين، رح انخلهم دغري على الجرن تبع الجاتو. انا عادة بنخل الطحين قبل ما بلش بالجاتو، بس اليوم كرمال الفيديو لاشعكن اياهم. هلا انا هون نخلت الطحين، كتير ضروري ننخل الطحين. هلا فوق الطحين رح فرخ رح احط الجوز، رح احركهم لوث الجوز بالطحين، رح ارجع نازل الجزر، رح اخلط الطحين مع الجزر. انا رح اشعكم بشو برشت الجزر. انا برشتهم بهالمبرشه وهيدا القياس. هلا رح ادورها على الخفيف، رح ننزل جوز الهند المبروش، حنزل السكر عليهم، هلا لازم انقع شوي بذر الكتان. انا عندي هون مية الاناناس بدي 6 ملاقع، هيدي التانية 3 4، رح احط ملعقتين من المي 5 6 وبحطهم على جنب شوي. هلا هيدي ربع ملعقة ملح،
وبدي احط ملعقتين صغار قرفة ناعمة، ملعقة صغيرة بيكنج صودا، ملعقة صغيرة ونص بيكنج باودر، بدي احط ملعقة كبيرة فانيلا، فيكم تحطوا فانيلا باودر اذا بدكم. هلا بخلطهم مع بعضهم على الخفيف. وهلا رح سقط الاناناس، رح سقط بذر الكتان يلي بياخد محل البيض، بدل ما احط بيض رح احط بذر الكتان. هلا بدي ننزل عليهم الخل، رح ننزل صوص التفاح. انا كمان عملت فيديو كيف بنحضر صوص التفاح الابل صوص، اذا حبيتوا تحضروا صوص التفاح بالبيت فيكم تتفرجوا على الفيديو. ويلي ما بحب صوص التفاح بالجاتو في يستعمل بهالكمية اناناس. واخر شي رح ننزل الزيت عليهم. هلا خلصت من خفق الجاتو مع بعضهم. هلا اللي بحب يستعمل كمان طحين اسمر، الكمية اللي انا استعملتها في يحط منها كباية طحين ابيض والباقي اسمر. كمان السكر اللي بحب يحط سكر اسمر كمان في يستعمل سكر اسمر. انا حابه لكم عن تجربه لاني انا مجربتهم. هلا صار عندي الجاتو جاهز لحتى لي اسكبه ودخله الفرن. إذا حسيت الجاتو ما إجا على فرد سماكة، بحط شقفة تحت الصينية وبدقه عدة مرات وهيك بيكون زبط. وهلا رح دخله الفرن على درجة الحرارة 350 فرنهايت. أكيد أنا حميت الفرن قبل ما أدخل الجاتو على الفرن. هلا رح دخل الجاتو على الفرن على الرف الوسط، وبس ينخبز ويخلص بقلكن كم دقيقة نحط بالفرن. وهلا بوقت ما حطيت الجاتو بالفرن لازم ابرش ليمونة لاستعمل برشا لتغليف الجاتو. انا غسلت الليمونة ورح ابرشها كلها. هلا برشت الليمونة وخلصت، بدي سقطهم فوق السكر البودرة هي مقدار كباية. وهلا بدي اعصر نص الليمونه لاخذ منها ملعقه كبيره واخلطها. هلا عصرت الليمون، انا هون معي بايدي ملعقه صغيره مقدار، رح شيل مقدار ملعقه صغيره ليمون، عصير الليمون، واحركهم. رح ازيد بعد ملعقه تانية. وهيدي ملعقة ثالثة، وهيدي ملعقة رابعة، وبحركهم. وهلا تغليف الجاتو صار جاهز. بدي انطر الجاتو ليظهر من الفرن ومنزينه. وهلا من بعد 45 دقيقة أنا كشفت على الجاتو، فتحت الفرن وجبت قشة كوردون وسقطتها بالنص وشلتها ولقيتها نظيفة، يعني الجاتو ما بقى بده خبز بالفرن. هلا بترك الجاتو ليسقع منيح وبس قطعه بقشعكن اياه. وهلا رجعت لحتى نحط الصوص اللي عملناها من سكر البودرة وعصير الليمون على الكيك. بس ملاحظة صغيرة، أنا عم بسجل الفيديو بدل ما أقول إنه حطيت ملعقة صغيرة خل قلت ملعقة كبيرة، سو بليز صلحوها. هلا بفرغ الصوص عليهم.
هلا ما بده يحط هيدي الصوص، في يرش عليها سكر البودرة، او في ما يحط شي بالمرة كمان. وصفة الجاتو الجزر اللي قدمت لكم اياه وصفة كتير ناجحة وكتير طيبة، بتمنى تجربوها. باي باي.